وي السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اسرار الاستحقاق. اسرار الاستحقاق كتحولنا لقانون الاستحقاق اللي تيقول انك كتحصل على داكشي اللي كتستحقه، ان كل واحد فينا كيحصل على داكشي اللي كيستحقه. هي طبيعة الحال اننا كنحصلوا على داكشي اللي كنفكروا فيه وكنحسوا به طوال الوقت. الحاجة اللي كنفكروا فيها وكنحسوا بها طوال الوقت كنحصلوا عليها، ولكن كاين هناك واحد النظام ديال التسيير اللي هو كوني، اللي كيخلي ان جميع الافكار وجميع الذبذبات، الناس اللي كيفكروا في نفس التفكير والناس اللي عندهم نفس العقلية والنفس اللي عندهم الذبذبة ونفس القوة ديال المايند سيت ديال العقلية، انهم كيتلاقاو. تسمى ان سيستيم دو غيدونس انتيريور dans lequel toutes les pensées et les vibrations similaires s'attirent et s'alignent. يعني dans l'univers في الواقع في العالم كاين واحد ان سيستيم دو غيدونس intérieur. Un système de guidance, non, c'est pas un système de guidance intérieure, un système de gestion universelle. Un système de gestion universelle qui fait que toutes les pensées et les vibrations similaires s'attirent et s'alignent. يعني حنا كنحصلوا على داكشي اللي كنستحقوه. يعني الا كنتي انت في واحد الخط ديال واحد الحياة، غادي تعيش هذيك الحياة اللي غادي تعيشها. يعني بغيت نقول لكم ان الحياة هي واحد المجموعة ديال واحد الخطوط. كاين واحد الخطوط ديال الحياة، كاين خطوط ديال الحياة. انت فاش كتكون في لا فيبراسيون ديالك، كتكون كتفيبري، كتكون في لا فيبراسيون واحد وجوج، كتعيش في واحد الخط ديال الحياة انك كتربح غير 16% في النهار. كتكون عندك واحد الجيران اللي هما ما مزيانينش، كتكون في واحد لونتوراج اللي ما بغيتيش، واحد الظروف ديال الحياة ديالك كتكون الحياة ديالك صعيبة باش تغير، وكتكون انت كيسيطر عليك لو ستريس، كيكون عندك الامراض بحال ديال الشعر، امراض ديال المصران، تيكون عندك عظامك مدقدقين. تتكون يعني فاش كتكون في داك الخط ديال الحياة واحد وجوج، فاش كتنتقل الا كنتي في خط الحياة ديال ثلاثة او اربعة، كتكون موظف. كتكون موظف سالاريي في شي شركة، استاذ، طبيب، جو نسي با، سالاريي. وكتعيش هذيك الحياة ديال لو سالاريا. سالاريا يعني تابعوا المواطن تفيق الصباح وتتجري ولو ستريس، وتتعيش الحياة ديال لو سالاريا. فاش كدوز كتنتقل لخط الحياة اللي هو 5 و6، كتكون غيش انستابل. تتكون غيش غني وانستابل. كيدخلوا لك مره الفلوس مره ما داخلينش. الصحه ديالك كتولي تحس بها مزيانه، كتولي كتلاقى بواحد الناس اللي هما مختلفين، كتمشي لواحد البلايص اللي هما مختلفه، العقليه ديالك كتختلف، طريقه الهضره ديالك كتختلف، الناس اللي كتلاقى معاهم، النهار كيفاش كيدوز حتى هو عندك كيختلف. يعني كتغير نتايا. فاش كدوز لسبعة وثمانية كتولي غيش ستابل، تتولي غني ستابل. يعني الفلوس لي غونطخي دارجون عندك مقادين، الوليدات كيقراو صامتين ما فيهمش الصداع بزاف. تيولي عندك الحياة كتعيش ما تنقولوا الحياة الطيبة، كتعيش الحياة الطيبة. وعلى فكرة ان الحياة الطيبة هي خضوعك للقوانين، هي ماشي مرتبطة بأنك تكون متدين أو غير متدين. فهمتي؟ هي خضوعك لواحد مجموعة ديال القوانين، لأن الدنيا كيعطيها الله لمن أحب ولمن لم يحب، ولكن الآخرة كيعطيها لمن أحب. يعني الدنيا خصك لا بد تتبع واحد المجموعة ديال القوانين ديال العقل وديال النجاح وديال الكون وديال الاسرار، خاصك تتبعهم، خاصك تتعلمهم باش تكون ناجح. وقلنا فاش كتوصل لخط الحياة ديال هو التسعود، كتعيش في الوفرة. ديك الساعة كلشي كيكون ديالك. كنسميوها العالم يعتني بي. كنسميوها العالم يعتني بي. الاستحقاق. Nous obtenons ce à quoi nous pensons le plus souvent
Nous obtenons ce que nous méritons. Nous attirons ce que nous sommes. في الاول كتفكر داكشي كتفكر فيه كتجرو العالم ديالك، داكشي انت كتحصل على داكشي اللي كتستحقو، كتحصل على داكشي اللي كتفيبريه. وهنا غادي تسمحوا لي غندخل لاديان. هنا قانون الاستحقاق كيجرنا فورسيمون باش ندويو في لاديان، باش ندويو الحمض النووي. الحمض النووي هو الخلية اللي كنورثوها حنا من آبائنا ومن أجدادنا، لأن كما تتعرفوا الجسم بشحمه ولحمه هو عبارة عن خلايا، ولكن شكون اللي كيخلي هاد الخلايا يتحركوا كذا؟ ماشي هو الدماغ. الدماغ هو لو جيرون، ولكن شكون اللي فيه المعلومة ديال لو فونكسيونمون وديال لو ديفلوبمون وديال لا ريبرودكسيون، شكون اللي فيه المعلومة؟ هو لاديان، هو الحمض النووي، هو اللي فيه مجموعة ديال المعلومات، واللي هو التردد ديالو اللي كيرسم الواقع ديالك، حيت هو مكونيكتي، هو متصل بالعالم ديالك، ولا فيبراسيون ديالو هي اللي كترسم الواقع ديالك انت. الا كنتي كتفيبري في الواحد والجوج فانك غتعيش واحد الحياة بائسة، مهما جريتي غادي تصور غير 80 درهم 90 درهم في النهار، وليداتك تا هما غيكونوا بحالك الى اخره. كيف ما درتي غتبقى من في الواحد والجوج. الا طلعتي 3 و4 غتكون صالاغي موظف كذا الى اخره. الا كنتي 5 6 غادي تكون واحد الغيش، مره فلوس داخلين ومره ما داخلينش. كنتي 7 8 كتكون غيش ستابل، ديك الساعه فلوس تيدخلوا، وليداتك كيتقادوا غادي يطلع وحدهم. كنتي في 9 كتعيش في الوفره. ايش اللي تيخلي الواقع ديالك يتبدل؟ انك تعرف ان النجاح هو جيني، ان لو سوكسي سي جينيتيك. لو سوكسي جينيتيك. كاينين واحد الناس كي سون بريديسبوزي باش ينجحوا، كاين كيسميوهم في الصين في 3000 قرن، في 3000 سنه قبل الميلاد، كيسميوهم لي زوم ولا لي جون ولا لي فامي او سون بلو، الناس اللي عندهم الدماء زرقاء، اللي عندهم لاغاس. بحال عندنا في المغرب غادي تلقى شي عائلات كلهم ناجحين، كلهم وليداتهم قارين، كلهم سعداء، كلهم كتلقاهم تيتوارثوا هذاك النجاح، تيتوارثوا بيناتهم. هذا الشيء راه ما كاينش غير على صعيد المغرب، ما كاينش، راه كاين على صعيد العالم كله. كاين عائلات في امريكا، عائلات في فرنسا، عائلات في بلجيكا، عائلات في تركيا، عائلات في البرازيل، عائلات في بريطانيا، عائلات في الهند، عائلات في الصين، عائلات في سوريا، عائلات في تونس، عائلات في مصر، عائلات، كلهم اسماء اللي كتلقاهم كيبقاو كيتوارثوا هذا الشيء، لان عندهم كيما كاين نفس المعلومه. وانت باش فور بريك دو سايكل، باش تهرس هذا لو سيكل، خاصك تبدل لا فيبراسيون، دبدبه الحمض النووي ديالك. خاصك تهرس هاد الدبدبه الحمض النووي ديالك. وباش كتهرس هاد دبدبه الحمض النووي ديالك كتهرسها بتي بروبر بونسي، كتهرسها بتي بروبر بونسي، كتهرسها بالفكره ديالك، بالقوه ديال الفكره ديالك. كتقدر انك تغير الدبدبه ديالك، وانك تنتقل كيف ما انتقل هيرني فورد مول الشركه ديال فورد، اللي استطاع انه يغير الدبدبه ديالو، دبدبه الحمض النووي ديالو في 12 عام، واستطاع انه يولي امبراطور اقطاعي، ودار واحد ديكتار، ودار ديك لا ميزون ديال فورد، وانتشر وبدا كيبيع السيارات ديال فورد وكذا الى اخره. واللي قال المقوله الشهيره ديالو: التفكير هو اشق الاعمال، التفكير هو اشق الاعمال، لذا فإن القليلين قليلون من يمتهن. التفكير هو أشق الأعمال، لذا فإن القليلين هم من يمتهنونه. يعني الناس القلال هما اللي كيمتهنوا التفكير. كلشي باغي يخدم، كلشي باغي يردم، كلشي باغي يجري، حتى شي واحد ما باغي يفكر، حتى شي واحد ما باغي يبقى يفكر في الحلم ديالو ويلعب على راسه حتى يغيروا ما بانفسهم. البرت اينشتاين اش يقول لنا؟ البرت اينشتاين تيقول لنا: العالم هو عبارة عن طاقة، العالم هو عبارة عن طاقة، ولا يمكن له أن يكون شيئا غير ذلك.
اختر الواقع الذي تريد أن تعيشه ثم عشه. اختار الواقع اللي بغيتي تعيشه، اختار الواقع، فكر في داك الشيء اللي بغيتي، حيت الاغلبيه ديال الناس ما تيفكروش في داك الشيء اللي بغاو، كيفكروا في الحرب، في الفقر، في الخوف، في المجاعه، في البطاله، في المشاكل، ما تيفكروش في الحلول. لا، اختر الواقع الذي تريد ان تعيشه ثم عشه. يعني عش باش غتعيشه حيت البرت اينشتاين تيعاود يقول الخيال اهم من المنطق. المنطق ياخذك من نقطة A الى B، الخيال سيأخذك اينما تريد. والخيال what you imagine you become you create what you think you become what you imagine you create what you feel you attract. الحاجة اللي كتخيلها انت كتكرييها، كتصنعها. يعني كتصنع انت بالخيال ديالك اللي كتصنع. مزيان، كتصنع بالخيال ديالك انت الواقع اللي بغيتيه وكتعيشه. وكيقول البرت اينشتاين تيكمل انها ليست فلسفة. يعني هذه القضية اللي قال لك الواقع هو طاقة ولا يمكن ان يكون غير ذلك، اختار الواقع الذي تريد ان تعيشه ثم عشه، انها ليست فلسفة، انه الفيزياء، انه الفيزياء. يعني هذا الشيء تيقول ماشي فلسفة، انه الفيزياء. ان الواقع ديالك هو انعكاس للافكار ديالك، ولان المخ ديالك هو ما تيبينش لك شي حاجه انت ما عندكش. يعني لا بد تخيل الحاجه هي عندك كتكون عندك، وان جميع الاشياء اللي وصلتي ليها دابا وعندك دابا انك انت كتستحقها. ولان الاشياء اللي بغيتي توصل لها الا ما استحقتيهاش والله ما توصل لها، خاصك تستحقها. وباش خاصك تستحقها خاصك تكون كتفيبريها، ماشي خاصك تكون كتقلب عليها، خاصها هي تدخل تلقائيا للعالم ديالك. وباش هي تدخل للعالم ديالك تلقائيا خاصك تولي انت شخص جديد. avoir une nouvelle vie c'est devenir une nouvelle personne. avoir une nouvelle vie c'est devenir une nouvelle personne. أنت وواقعك شيء واحد، إذا تغيرت تغير كل شيء. وباش تغير أنت وباش تولي شخص آخر لا بد لك من كوتش، لا بد لك من واحد اللي غياخد بيديك، لا بد لك من معلم، لا بد لك من برنامج. لأنه لأنه وشي حاجة ولا ما درتيش هذا الشيء فإنك غادي تبقى تالف وغتبقى تائه. اش يقول بيل جيتس؟ الناس اللي ناجحين في امريكا تيقول لك everyone need a coach. everyone need a coach. كنا حنا محتاجين لو كوتش. شميت حتى هو تيقول everyone need a coach. لا بد لك من واحد اللي كيعطيك الحلول، كيرتب لك الافكار ديالك، كيقرا لك في الشخصيه ديالك، تيقول لك ها كيفاش توصل. لان في السفر ديالك اللي غدير فيه عامين يمكن دير فيه يومين الى عاونك واحد اللي هو خبير وواحد اللي هو عنده هذا الشيء، عنده المعلومات. لان اش اللي تيخصك المعلومات. مشيتي مثلا بغيتي دير بيرمي ولا شي حاجه كيعطيوك معلومات ناقصه وكيصحوا لك المعلومات الخاطئه ديالك. بغيتي تصاوب شي وصفه شي حلوه ولا شي حاجه كيعطيوك المعلومات الناقصه، كيعطيوك المعلومات، كيزودوك بالمعلومات اللي كانت عندك ناقصه وكيصحوا لك المعلومات الخاطئه. وباش تصحح انت المعلومات الخاطئه والمعلومات الناقصه خاصك واحد الكوتش، والا غتبقى تدور في واحد الحلقه مفرغه والوقت كيدوز وما غادي توصل حتى شي حاجه. هاد المهنه او الحرفه ديال الكوتش ولات الحمد لله اللي هي منتشره دابا في امريكا، ومنتشره في فرنسا، ومنتشره الحمد لله، ومازال غتزيد تنتشر لان الناس في حاجه ماسه الى، لان الناس في حاجه ماسه الى كوتش، ولان الناس بدات كتوعى بالمعلومه، بالقيمه ديال المعلومه. حتى الطب اللي غيكون من بعد دابا اللي كيتوقعوا تيتسمى لا ميديسين انفورماسيونيل. يعني غتولي تمشي انت غادي يقرا لك شخصيتك، غادي يقول لك حتى داك الدواء وداك التدخل بالادويه وكذا سميتو. ولا شفتوا دابا راه المانيا هي اول دوله دابا اللي كاينه افتتحت واحد السبيطار اللي هي خاصه بعلاج الامراض النفسيه بدون ادويه، غير بالمعلومه، غير بالجلسات، غير بالحصص. يعني لا انفورماسيون، خاصك المعلومه، خاصك لو كوتشين. وهذا لو كوتشين هذا اللي خصو يكون
خصو يكون ان كوتشين انديفيدويال، خاصو يكون شخصي. وحنا الحمد لله كنوفروا هذه الخدمه، اللهم لك الحمد مرحبا، سنوات وعندنا خبره وعندنا خبره وعندنا خبره. نرجعوا لموضوعنا، الاستحقاق. الاستحقاق خاصك كما قلت لكم تخرجوا من سجن العقل. سجن العقل كيف ما قلنا فيه 3 اللصوص، فيه 3 الاعداء، وفيه 2 ديال الموانع. دوينا في الجزء الاول اللي يمكن لكم ترجعوا لللايف اللي قبل من هذا، على ان 99% من الناس راه ما تيوصلوش لداك الشيء اللي بغاو حيت عايشين في سجن العقل. ولا خرجتي من سجن العقل غادي تلقى داك الشيء اللي بغيتي، غتلقاه قدامك. ولكن في سجن العقل كاين فيه واحد مجموعه ديال القوانين. النجاح كاين عنده اسرار، كاين عنده قوانين، كاين عنده طرق. ماشي يجي ونجح، ماشي يجي اوصل. الناس اللي وصلوا، الناس اللي نجحوا فريمون هما واحد الناس اللي تبعوا واحد الاسرار ديال العقل وديال النجاح وديال الى اخره. اما كاينين الناس اللي هما شادوا لا يقاس عليه، الناس اللي جاوا وخرجوا في النجاح ولكن تعذبوا تمحنوا، لان كاين كما قلت لكم 2 ديال الطرق. كاين الطريقه التقليديه باش توصل لداك الشيء اللي بغيتي، انك كتحط واحد الخطه وكتبقى كتحط واحد الطريقه وكتبقى زيد. اسمحوا لي تناكل واحد الحاجه عجباتني، انكم تتبقى حفر حفر حفر، قرا قرا قرا، بيع بيع بيع، خدم باش كتوصل لهاد الاهداف ديالك. وكاين انك كتابع هاد الاسرار وهاد القوانين اللي كتخليك بسرعه انك كتوصل لداك الشيء اللي بغيتي. المهم هذا ما كان بالنسبه للاستحقاق، اننا نزبطو نسكنو ميريتون. الاشياء اللي كنستحقوها هي اللي كنوصلوا ليها، وانك النجاح هو جينيتيك، وانك يمكن لك تغير الجينات ديالك الا غيرتي المايند سيت، طريقه التفكير ديالك، وان الواقع ديالك راه تيتسناك، وان النجاح تيتسناك، وانت على موعد منك ان داكشي اللي بغيتي حداك. لان كل عام كيدوزو منا علميا في هذا علم النجاح 7 الفرص باش توصل لداكشي اللي بغيتي، ان النجاح حداك. ولكن طونك انت ما كتستحقوش، طونك انت غتبقى بعيد عليه. خاصك تستحقو، خاصك تولي شخص جديد، خاصك تعرف نفسك. باش تعرف نفسك خاصك تحلل الشخصية ديالك، خاصك تحلل الشخصية ديالك، وخاصك تفكر اكبر من المشاعر ديالك. اشنو المشاعر ديك اللي كيسيطروا عليك؟ واش الخوف، واش القلق، واش الغضب، ولا الحزن؟ وخاصك تعرف الخطوات، وخاصك الماستر مايند، العقل المشترك. يعني خاصك واحد تبقى تعيط ليه وتبقى تسمع منه وتبقى تشاور معاه باش توصل لداكشي اللي بغيتي. هذا الشخص هو لو كوتش. everyone need a coach. everyone need a coach. هذا هو أسرار الاستحقاق. وعقلوا مزيان ان الواقع ديالنا كاين عندنا في الدماغ ديالنا، ان الواقع ديالنا خصو يكون ريبرودكسيون مونطال، ان الواقع ديالك انعكاس للافكار ديالك. يعني انت داكشي اللي بغيتيه انما لكل امرئ ما نوى. يعني داكشي اللي بغيتي خصك توصل ليه، ولكن اش اللي حابسك؟ حتى يغيروا ما بانفسهم، حتى يغيروا ما بانفسهم. يعني خصك تغير، تكتشف نفسك، تحلل شخصيتك، تعرف شنو نوع الشعور. خاصك كوتش، خاصك كوتش، خاصك استشارة. الاستشارة ماشي حرام، الاستشارة حضارة. والسلام عليكم ورحمة الله.